عليكم ومع فيديو جديد اللي غادي نحضر معكم واحد la tarte اللي رائعة في المذاق وفي متناول الجميع، ما فيهاش des ingrédients اللي ما تقدروش تشريوهم، سهلة ولكن روعه. غادي ب la crème mousseline اللي درتها هنايا، حضرتها في العشية اولا بالليل وبيتها في الثلاجة، كتكون ناجحة 100%. غادي نحتاج لها نص ديال لتر ديال الحليب، وغادي نحتاجو لها المهم هنا غادي ندير نص داك نص يترو غادي نديرو في واحد الكاسرولة، وغادي نزيد عليه واحد زوج ساشيات ديال السكر vanillé. هنا الحليب عندي بارد كيف ما شفتوا. هنا غادي نجيب واحد ال fouet وغادي نخلط هذاك الحليب مع السكر vanillé مزيان، و directement غادي نديرو فوق النار. نجيب واحد ال récipient اللي غادي نكمل فيها الوصفة، غادي ندير فيها جوج بيضات كاملين بالبيض بالصفر، يعني هذا هو الاختلاف اللي غادي تشوفوا فيها شوية هاد la crème، ولكن راه ما كانش الاختلاف بينها وبين هذيك اللي كديروا فيها غير صفر البيض. Au contraire هذه راها اقتصادية، يعني غادي ديروا فيها جوج بيضات هكذاك بحال اللي درتو فيها 4 ديال الصفر البيض، غادي تعطيكم نفس الكمية اولا نفس la quantité. غادي نجيب هنايا ال balance اللي غادي نعبر به 50 غرام عادية ديال الدهن ديال الكوزينة اللي كطيبوا بها وكتاكلوها en même temps. Après هذاك البيض اللي غادي نخلطو مزيان بال fouet حتى كيولي اللون ديالو شوية بيض، وكنضيف عليه السكر، سكر سنيده اللي عبرت هنايا 100 غرام، المهم بالكاس كاس قل ربع ديال السكر. صافي كنخلط السكر حتى كيذوب مزيان مع البيض، كنخلط مزيان وكنضيف عليه المايزينا اللي غادي نعبر واحد 50 غرام ديال المايزينا. كما شفتوا هنايا الخليط خلطته مزيان حتى ولا ابيض، وغادي نضيف عليه المايزينا، وغادي نضيف واحد المعلقة ديال الدقيق الابيض اولا la farine. كاين اللي كيدير هاد la crème اولا la crème pâtissière كيديرها غير ب la farine c'est tout. انا عمرني ما سيتها، غادي نجربها ان شاء الله وغادي نشاركها معكم الا كانت صدقت زعما 100% وما كاينش la différence. غادي نخلط مزيان، عاد غادي باش نضيف عليه الحليب شوية حتى كنخلط مزيان، وكناخذ هذاك ال mélange كنرجعو في الكاسرولة وغادي نرجعو فوق البوطه ونبقى نحرك، نستمر بالتحريك يعني ما نوقفش حتى كيعقد. واخا يعقد ما كنحبسش، يعني ما كنحبسوش غير تما النار او نطفيو عليه، يعقد ونبقى واحد 5 دقائق هكذا كنحركو مزيان. نخليكم على فيديو غادي تشوفوا التفاصيل. كما شفتوا هنا راني طفيت البوطه وزدت عليه 50 غرام ديال الزبدة. نخلط مزيان مزيان حتى كتندمج مع الخليط وصافي. كنديروه في واحد le bol اولا في شي حاجة باش ندخلوه، نخليوها ترتاح الاول، تبرد في هذاك le bol، ومن بعد عاد غادي نديروها في الثلاجه. انا غادي نخليها تبات حتى الصباح باش تعقد مزيان على خاطرها، حيت déjà غادي نستعملها يعني في الصباح اللي غادي نحتاجها. هنا كيف ما شفتوا القوام ديالها راه ناجحة la crème ان شاء الله 100%. غادي نديرها محد سخونه، غادي ندير عليها film alimentaire au contact avec la crème، cela évite tout contact avec l'air. نخليها تبرد de côté، وعاد غادي ملي تبرد مزيان عاد نديرها في la réfrigérateur. في الصباح عبرت واحد 150 غرام ديال الزبدة اللي غادي نضيفها la crème. كيف ما تشوفوا غادي ندير بال batteur électrique، غادي نبقى نضيف شوية بشوية ونحرك en même temps اولا نخلط en même temps. Crème الثانية اللي غادي نحضر بها la tarte، اللي بغيتو، الا بغيتو ديروا la crème fraîche اللي موالفين ديروها. المهم انا عطيتكم فكره، هذه كتجي رائعه. درت هنايا la crème fraîche 30% matière grasse، زدت عليها واحد 3 ديال المعالق ديال نوتيلا او la choco، انا عندي هنايا هاد la marque، وغادي نخلط مزيان حتى la couleur هذيك الشيكولا كتعطي لها المذاق وتعطي لها la couleur خطير. هنا غادي ندير واحد ربع كاس ديال الحليب à peu près اللي غادي باش نزيد عليها واحد ال sachet ديال la crème en poudre، la crème fraîche، وغادي نخلط مزيان هاد les deux crèmes اولا la crème fraîche مع هذيك la crème en poudre، كيعطيوكم واحد la crème rien à dire. سيوها وردوا ليا. صافي غادي نخلط مزيان هذيك la crème en poudre. سمحوا لي، راني درتها ب la vanille، انا ما درتش فيها السكر كيف ما شفتوا حيت الشيكولا حلوه، وحتى هذيك la crème عندي ثلاثة ديال الطبقات ديال la génoise، غادي نديرها كبيرة كيف ما شفتوا. من بعد ان شاء الله الا بغيتو نحضر معكم la génoise في شي فيديو خليوها لي في التعاليق. غادي ندير الطبقة الاولى وغادي ندير عليها la crème، نحاول نقاد ديك la crème مزيان. هذه la génoise ما سقيتهاش اولا ما درت لها لا sirop لا حتى شي حاجه، vraiment غادي تجي هشيشه بزاف بلا ما نسقيها شي حاجه. هذه شهادة من كاع اللي ذاقوها، ماشي غير من عندي انايا. المهم غادي ندير la crème. انا عندي هاد ال box صغير بزاف ديال. Poche à douille. غادي ندير هذيك la crème mousseline غير في الجناب. كيف ما شفتوا وجدت كريم واحد Danette caramel اللي غادي نديرو غير في الوسط، وغادي نضيف عليه القوقاو مطحون مهرمش، المهم ماشي مطحون كاع رقيق بزاف، مع اللوز مهرمش حتى هو مخلطين كانوا عندي. والتزيين كيبقى على حسب الاختيار ديالكم، بغيتو ديروه في بلاصة Danette ديروا la confiture، بغيتو ديروا يعني ال fraise او لا les fruits على حسب le goût ديالكم. وحتى هاد الطريقة très pratique انكم ديروا la crème poche à douille اولا في sac congélateur وتخدموا بها هكذا باش تسهل عليكم. كيف ما شفتوا انا ساليت les 3 génoises بنفس les ingrédients، بنفس المكونات. هنا déchargé لي التليفون وحضرت هاد الوريدات هادو ب la pâte à sucre، جاو زوينين عاطين المنظر. والشوكولا الشوكولا درت بحال هاد الوريقات هادو. المهم الا بغيتو ندير لكم شي فيديو بحال هكا كيفاش تحضروا هكا الشوكولا اللي تزينوا بها الكيك. وعندي هاد ال glaçage هذا عاوتاني غادي نديرو في الجناب الاول. غادي المهم نزوق انا على حسب الذوق ديالي وكيف ما بغيتو نتوما ديروا. انا غادي ندير في الجناب وغادي في الوسط ندير غير هكا خطوط باش يجي بحال المهم يجي المنظر ديالها زوين كيف ما شفتوا بداية الفيديو. وغادي نخليكم حتى الاخير تشوفوا النتيجة. نخلي لكم الطريقة اللي درت بها دوك الوريدات، ولكن ب la pâte à sucre اخرى صفراء، يعني ما بقاليش هاد الحمراء هادي، نفس الطريقة غير اللي ما عرفش يدير هاد الوريدات راهم ساهلين على طريقتي. المهم ما تنساوش انكم تدعموني الى عجبكم la vidéo، تخليو لي like، les commentaires، وتابوناو معايا اللي ما مابونيش، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وخليت لكم الراحة والى فيديو قادم ان شاء الله. هذه هي الطريقة اللي حضرت بها هذوك الوريدات. المهم عندي pâte à sucre والدلاك. هاد la pâte à sucre بقات لي من la tarte d'anniversaire ديال ولدي، غادي ن étaler ها شوية بحال هكا، نحاول نديرها رقيقه بزاف. المهم نحاول نرققها باش يجيو هذوك الورد زوينين عاطين المنظر هكذا. C'est bon, c'est bon. كما شفتوا، واخا هاد الاخر خليته بحال هكذا. المهم هو غادي يصايب لنا دوك الوريدات. غادي نقطعها en deux. Après هادي نزيد نرققها غير هنايا شوية في الوسط. بحال هكذا. الا لصقات لكم غير هكا غادي تحايد. وغادي نبقى نقطعها، غادي نقطعها بحال هكذا. هكذا. وغادي نجيب هنايا في هذا القنيت هذا ونبقى ندور، نحاول انني نديرو لتحت، يعني يبقاو هاد الوريدات طالعين بحال هكذا. ايوا voilà. C'est tout simplement. Comme cela, ou bien comme ceci. وغادي نزيد الا بغينا نكبرو بحال هكذا، بحال هكذا. وغادي نجيب هنا، يعني ما غاديش ندير كاع هذا، غادي نقطعو هنا بحال هكذا. غادي نعاود وحده اخرى انا على طريقتي. المهم ما كنستعمل حتى شي système، زعما حتى شي méthode ولا.